السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا باحوال طيبة يا ربي. وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo هذا كما كتشاهدوا الاخوات. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد الجليليبه اللي كنت صايبت وطلعت تبارك الله ما شاء الله، طلعت فنه بهاد الطريزات هادو. كما كتشاهدوا هادو طريزات جداد البنات، ها نتوما ماشي ديال الرباطي ولا ديال دوك الوردات اللي خارجين. انا اختاريت هادي وصايبها ليا تبارك الله الطراز، صايبها في ال PC لحقاش ما كانتش الرشمه عنده، وصايبها ليا في ال PC وعاد خرجها وشفتها وعجباتني صافي وقلت له خدم ليا عليها. مازال البنات راه ما مصلوحاش، كنت déjà غير طاوياها ملي كنت لابساها صافي جيت طويتها. ملي كتصلح راه تبارك الله ما شاء الله كيفاش كتجي. وقلت علاش لا نشارك معكم. بالنسبة للالوان عطيوني الراي ديالكم والاختيار ديال الطريزه وديال التناسق اللي درت. خيطتها راسي البنات كما كتشاهدوا هنايا، درت لها التسفيفه هذه ودرت لها هاد عين وعقده. انايا في الاول الاخوات كنت باغا ندير ليها غير الضفيره. انا كنحمق على شي حاجة simple كتحمقني، ولكني كنت مزروبه لواحد المناسبة صافي ودرت ليها التسفيفه هذه اللي حتى هي راها زوينة كانتوما كما كتشاهدوا. وكنت باغا ندير لها من هنا غير ديك الضفيره الصغيرة، وقال لي هذيك خصها تدفع وخصها دير، وانا ما كانش عندي الوقت. داكشي علاش هنايا هذا هو القفيطين التحتاني اللي درت فيها الطريزه هذه نص طوق وهبطته بعين عقده كما كتشاهدوا، درت ليه غير نص طوق ودرت هاد الكميمات هادو، درت لهم هاد الدريس جا تبارك الله ما شاء الله حلو حتى هو. قلت ليه ما ديرش ليا هذاك الضرس اللي غليظ، دير ليا غير هذاك الصغيور وجا زوين. هنايا درت كما قلت لكم درت الكريب لتحت وهبطته هنايا بهاد الطرسان. جات البنات فنه، وغير غير القميص بوحديتو ولا بغيتي تلبسيه كيجيك زوين، فهمتي؟ كتستغليه قميص وكتستغليه deux pièces ديال الجلابه. هذا هو القفيطين البنات، مازال كما قلت لكم غير ما مصلوحش، راه تبارك الله كيجي تيلعب. درت له هنايا خديت الكريب المزيان ودرت له هنايا هاد الكميمات. وهنايا بالنسبة للاخوات الجليليبه ما بغيتش ندير في الطوق ديالها ولا هادي ولا ندير فيها شي طرزات، ما درتش نهائيا. الجلابه درت ليها غير الكميمات، هاد الطريزات هادو في الكميمات جاو فنينه البنات، راه مباشرة راه كتجي تتحمق. نقص لكم الضوء باش تبان لكم مزيان. كما قلت لكم هنايا درت فيها هاد الطريزات هادو غير في الكميمات، حتى هما جاو فنين ما شارجيتهاش كاع بزاف. ودرت ليها حتى هي هاد الدريس هذا كما كتشاهدوا هنايا، ودرت ليها هاد السفيفه وما درتش ليها كاع chargé، درت غير في النص الطوق كتجي حلوة البنات، غير في النص ديال الطوق ديال القميص التحتاني. وهنايا درت في الكميمات صافي جليبه الفوقانيه درت لها في الكميمات، ولاني خليت لها الطوق ديالها من هنايا مفتوح. ها انتم البنات، ها الناس الذواقه راه غادي تعجبهم هذا الموديل هذا. ردوا عليا في التعاليق قولوا لي كيفاش جاتكم. ما نقولش لكم الاخوات كيفاش مصلوحه تبارك الله، والثوب تيلعب يلعب. الثوب الكريب المزيان تيجي ما نقولش لكم جات نازله وجات فنه. هنايا درت ليها هاد الفتحة هادي، ها نتوما كما كتشاهدوا. ملي كنلبس القميص التحتاني كيبان النص الطوق ديالو. هنايا خليت هاد الفتحة هادي على ود باش يبانوا ليا هاد الطريزات هادو صافي. والكميمات جات ما جاتش مديموديه، جات style وجات فنه كما قلت لكم. هنا ها نتوما درت غير الكميمات وهبطتها حتى لتحت، وهنايا خليت لها الفتيحه هادي. انا غادي نلبس القفطان فوق من تلبس فوقاني جليليبه وعيبان لكم les modèles. هنايا كذلك درت ليها القبيب بالشوشه، ودرت القميص التحتاني درت له الفتيحات، ها نتوما درت له الفتيحات في الجناب. وجلابه حتى هي نوريكم، جلابه حتى هي درت لها من القدام باش كيبان لينا القميص التحتاني، ودرت لها كذلك درت ليها في الجناب، درت لها جلابه الفوقانيه. درت ليها الفتحة زايدة على القميص التحتاني باش كيبان ملي كتخطوي رجليك كيبان القميص التحتاني كيبان. هذه هي جلابه deux pièces، فهمتوا؟ درتها زايدة شوية في الطول باش من كتلبسي القميص التحتاني كتجي الفتحة ديالو حد هنا والفوقاني حد هنا باش كيبان. ايوا هي هذه جليليبه، وهنايا درت ليها الفتحة من القدام، راه مخدومة الراس يا البنات، تكفيفه سفيفه عقاد كل شيء. بالنسبة للاخوات اللي بغات شي حاجة مرحبا، راه تبارك الله ما نقولش لكم الفصاله ديالي، راه ما نشكرش لكم راسي. الفصاله شحال من وحده كتمشي وتجي وكتقول لي شوفي حمقتني الفصاله ديالك، راه اش غنقول لك فن. اللي بغات شي حاجة مرحبا. ها انتم البنات هي هذه، ودرت معاها هاد الصنيديله هذه باش كتبين، فهمتوا؟ ما بغيتش ندير لها الصباط ولا هادي باش ما يتغطاش ال style ديالها. درت ليها هادي مع كتكوني صابغه الضفيرات ودايره شي نقيشه ولا شي حاجة كتبين لك رجيلاتك، وجات معاها راه ما نقولش لكم. ان شاء الله نصورها واقفة، وعلى الطلبات ديالكم اللي بغات تخيط بحالها ولا شي حاجة كتبوا لي اللي بغات نصورها لابساها وواقفه بها ونوريكم الفتيحات و les détails كيفاش كيبانوا. وهذه هي الصندوله، ودرت معاها هاد شريت لها هاد الشان هذا. هاد الشان هذا خديته انا على اختيار رطيطب، ومشى ليا مع القميص التحتاني كما كتشاهدوا، وبين ليا جلابه هذا. وخديته رطب شوية شوية من كديري كيجي مبرد، وكتخشيه كاع الا بغيتي ديري هاد ال style هذا جديد كتخشيه تحت الجلابه، كتخشيه تحت منها. باش نقول لكم راه كتجي فنه الاخوات وتتردوا عليا. انا دابا غادي نلبس هذا باش يبان لكم الطوق مزيان ونكمل معكم. ها نتوما البنات كيفاش كتجي، ها نتوما كتجي الفتيحه حد من هنا، وكيجي هاد الفتيحه هذه باش كتخلي النص ديال الطوق كيبان مزيان كما كتشاهدوا. ها نتوما نبين لكم مازال كما قلت لكم راه ما مصلوحاش، راه ما كتصلح كتجي اكثر. والكميمات كيجيو بحال هكا، واحد خارج واحد شوية والطريزه هنا كيجي حلو. حسن ما كما قلت لكم داك الطرز الرباطي وخبز خبز من هنا بزاف، ما عنديش انا مع داك هذا. انا هادي البنات وراه كنت باغا هنايا ندير ليها غير الضفيره، تجي حلوة اكثر من هكا. كما قلت لكم هذا هو الشكل النهائي، راه كتجي بحال هكا. هانتوما الاخوات وكنتمنى تردوا عليا في التعاليق ديالكم وتقولوا لي كيفاش جات. وراه هاد اللوين هذا، هاد القهيوي هذا وهاد البيج ما كيديموداش وكيجي حلو. هانتوما البنات باش تبان لكم مزيان. وهذا هو الشكل النهائي.